بتحبيني، تحبي حدا تاني احكي لي. قصدك براد بيت. أصحاب عمر. احنا جاهزين شباب. فيش إلك قهوة إلا إذا بتعمل براندو. نعم لك إياه. تجوز نادية، ونادية أخته. عمر لما بدك تحرر بلدك بتقرر إنك تثور، في ثمن لازم تدفعه. شو ما كلفني الموضوع أنا بدي أتجوز نادية. خذ نفس، حدد الهدف تاعك، طخ. استعربيها استعربيها. في أي شيء ممكن ينعمل؟ طول ما في احتلال ولا شيء. احكي لي عمر، انت بتعرف وحدة مزبوط، بس إذا ما بدك تشتغل معنا حياتك راح تصير جحيم للأبد، وتنساش حياة حبيبتك. ألو، جيب لي راس طارق. امتى طلعت من السجن؟ أنا مستعدة أعيش معك في أي مكان. في بيناتنا خاين، كل واحد فينا مشتبه فيه. خاين، عملت كل شيء عشان تسرق نادية منك. بالضبط البلدية شكي بعض. أنت جاسوس، الكل أكد لي. الكل فاهم غلط. حياتي ما فكرت إنه الحب ممكن قد يوجع.